كنت ماشي لا ليا ولا عليا، واسبيقي فوجئ بمطب من اللي هم بتوع جيمس بوند، اللي هو لا تقدر تشوفه وانت داخل عليه ولا حتى تبص تلاقيه. حاجه كده بمنتهى العجب، لانه شبه الاسفلت، حته واحده ومعلوش علامه واحده تقول لك خلي بالك يوجد هنا مطب. المهم، لان متعودين طول عمرنا من زمان ان احنا لا مؤاخذه يعني نيجي عند المطب وندي انتظار، فرحت مهدي ومدي الانتظار وفايش واحده واحده بقى المطب عشان اطول المده، عشان على قد ما اقدر الناس يشوفوني، فلما يشوفوني هم كمان يدوا انتظار. لكن اذ بي افوجئ بالناس جم جنبي وقعدوا يبصوا لي كده ومستغربين وهم ماشيين. واحد راح جاي لي: يا استاذ احنا لسه هندي انتظار، ما تمشي الطريق. واحد سايبني وماشي. مفيش ثانيه وابص الاقي واحد جاي يا عين امه راح لابس المطب على سرعته من ناحيه الراجل اللي ماشي، وطلع بالعربيه بتاعته. مفيش، المساعدين بقوا في المقصات ونزل من الرابعه. حاجه في منتهى العجب. قلت لا اخد بعضي بدل ما حد يلبس فيا. المهم مش هو ده الموضوع، جاي لكم في الموضوع. وانا ماشي تفتق الى ذهني شيء: كام واحد فينا يا جماعه ماشيين بمبدا ان هو يدي انتظار لما يلاقي مطب في مشوار حياته؟ يعني كام واحد مثلا ما يقابل حد زميل شغل جاي لسه جديد ينبهه يقول له خلي بالك اشتغل بالطريقه الفلانيه، مش عارف، خلي بالك من المدير بيحب كده، مش عارف. ولا بنلاقي في النهايه اللي يجي يلبسك في حيطه ويقول لك الحق ادخل للمدير، المدير بيحب قوي تفخمه في التفاصيل، اصل ده لازم تدخل له وتوري له كل تفصيله شغله، هو بيتكيف من كده. ولما تدخل للمدير يقابلك بوش قبلكاش، لان هو يا استاذ مش فاضيلك، عنده زرنبيح غيرك شغالين تحت ايده، عايز نتائج. اجري يا استاذ، تطلع بقى وشك في الارض وشكلك وحش. قولوا لي في تعليقاتكم، اكيد يا جماعه كل واحد فينا قابل من الناس دي في حياته. اي حد يقابله مطب يبقى يدي انتظار ويعلم غيره عشان يعلم غيره. سلام عليكم، مس بالعافيه.